للرجال والنساء، تناولوا البصل بهذه الطريقة وضعه في هذا المكان كل ليلة قبل النوم، فهذا المزيج معجزة خارقة ستغير حياتكم. يعالج البروستاتا ويقوي الجسم ويجعلك بقوة 100 حصان، ويعالج أمراض القلب والتهابات الكبد، ويحسن مستوى السكري في الدم، ويعالج ضغط الدم. وسوف تستعيدون شبابكم وصحتكم حتى لو كنتم تبلغون من العمر 80 سنة. ولكن قبل أن نبدأ، فضلا وليس أمرا، صلي على النبي ودعمنا بإعجاب لنستمر بتقديم المزيد من الفيديوهات. وإذا كنت تناولت البصل ولو لمرة في حياتك، اضغط لايك. ولو كنت من المتابعين الجدد، لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. البصل هو أحد الأغذية الخارقة، وهو هدية ربانية لبني الإنسان، وبمجرد أن تعرف ما يمكن أن يفعله البصل لصحتك ستصاب بالدهشة من هذا الخضار العجيب. هناك أصناف عديدة من البصل يمكن استخدامها بطرق مختلفة، فعلى سبيل المثال يمكن رش البصل الأخضر فوق أي طبق من الطعام، وهو لا يضيف فقط لمسة من النضارة واللون، لكنه مفيد للغاية في المساعدة على هضم أصناف الطعام. لقد تم تصنيف البصل كأحد أكثر الأطعمة الصحية في العالم، والمليء بالعناصر الغذائية الأساسية. دعونا نلقي نظرة على ما يمكن أن يفعله البصل بأجسامنا. البصل يعالج السعال. عصير البصل الممزوج ببعض العسل هو أفضل علاج للسعال المزعج بفضل خصائصه المضادة للالتهابات. إن عصير البصل يقلل التهيج والانتفاخ الذي يسببه السعال. البصل يقوي جهاز المناعة. يحتوي البصل على مجموعة قوية من مضادات الأكسدة والفلافونيدات، والتي لها خصائص قوية مضادة للالتهاب. البصل هو أحد أفضل مصادر المعدن النادر السيلينيوم، وقد وجدت الدراسات أن السيلينيوم يلعب دورا مهما في بدء وتنظيم الاستجابة المناعية للعدوى. عندما تفتقر الخلايا المناعية إلى الإمداد الكافي من السيلينيوم، ستكون أقل كفاءة في إنتاج البروتينات ونقل الكالسيوم، كما أنها ستتأكد بسرعة، مما يؤدي إلى حدوث ضعف عام في جهاز المناعة. البصل يحافظ على أسنانك وفمك نظيفين. إن مضغ البصل النيء لعدة دقائق يمنع تسوس الأسنان والعدوى التي تصيب الفم، وذلك عن طريق قتل الجراثيم الضارة الموجودة في الفم. للتخلص من رائحة البصل في أنفاسك، قم بغسل أسنانك باستخدام غسول الفم، وبعد ذلك قم بمضغ بعض أوراق البقدونس الطازج. البصل يقلل مستويات السكر في الدم. إن البصل هو من أغنى المصادر بمعدن الكروم، وهو معدن أساسي مسؤول عن استجابة الجسم للأنسولين. وقد وجد أن البصل يمكن أن يساعد بشكل جيد للغاية في تقليل مستويات السكري في الدم. وكما توصل الباحثون في دراسة علمية أجريت عام 2022 أن مستخلص البصل يساعد مرضى السكري على التحكم في نسبة السكر في الدم بنفس فعالية تناول أدوية السكر. البصل يساعد على النوم. قد يبدو هذا الأمر غريبا بعض الشيء، لكن ما لا يعلمه الكثير منا أن البصل يعالج الأرق. فقط قم بتقطيع بصلة نيئة إلى شرائح، وقم باستنشاق من 5 إلى 10 أنفاس عميقة من رائحتها. وللحصول على نتائج أفضل، ضع شرائح البصل في وعاء زجاجي واجعلها بجانب السرير، وقم بشم رائحتها مباشرة قبل الاستلقاء على السرير. البصل يقضي على البقع الداكنة على الجلد. للقضاء على البقع الداكنة التي تكون على الجلد، قم بتقطيع البصل الأحمر واتركه مباشرة على المناطق الداكنة من الجلد. هذا الأمر سيساعدك في تفتيح المناطق الداكنة من جلدك. البصل يعالج آلام الدورة الشهرية. إن تناول البصل النيء قبل 4 أو 5 أيام من الدورة الشهرية يساعد في تخفيف الآلام بشكل كبير، حيث يخفف الآلام الشديدة الناتجة عن الدورة الشهرية وانقباض ذات الرحم. البصل يدعم صحة العظام. لقد أثبتت الأبحاث أن البصل يزيد من كثافة العظام، وله فوائد خاصة للنساء في سن اليأس والمعرضات لخطر الإصابة بهشاشة العظام ويعانين من فقدان كثافة العظام. هناك أيضا دليل آخر بخصوص النساء اللواتي تجاوزن سن اليأس، فإن البصل يقلل من خطر الإصابة بكسر الورك لديهن عن طريق تناوله بانتظام. البصل يزيل السموم من الجسم. الأحماض الأمينية المحتوية على الكبريت الموجودة في البصل لها تأثيرات قوية في إزالة السموم، فهي تساعد الكبد على معالجة المركبات الصعبة مثل الكافيين، وكذلك تحويل المبيدات الحشرية ومبيدات التنظيف الجافة إلى أشكال أقل سمية. هذا
يسهل على الجسم التخلص من السموم. البصل يساعد في الوقاية من السرطان. تظهر الأبحاث أن بعض المركبات الموجودة في البصل والثوم تمنع تطور السرطانات، وذلك عن طريق إزالة سموم المواد المسرطنة من الجسم ووقف نمو الخلايا السرطانية. إن تناول كمية جيدة من البصل قد تسبب خفض خطر الإصابة بسرطان القولون بنسبة 56%، وخفض خطر الإصابة بسرطان الثدي بنسبة 25%، بالمقارنة مع من لا يتناولون البصل إطلاقا. البصل يقضي على حب الشباب. يمكنك فرك نصف بصلة على وجهك يوميا. يساعد هذا في القضاء على الشوائب وندبات حب الشباب، وذلك دون التعرض لقائمة الآثار الناتجة عن تناول الأدوية. البصل يمنع تجلط الدم ويقلل الكوليسترول. البصل من عائلات الخضار التي تحتوي على كميات كبيرة من الفلافونويد ومضادات الأكسدة، والبصل مرتفع بشكل خاص في الفلافونويد الذي يسمى كيرسيتين، والذي ثبت أنه يقي من تكون جلطات الدم. وقد وجد الباحثون أن الأفراد الذين يتناولون نظاما غذائيا غنيا بالأطعمة التي تحتوي على السكريتين قل لديهم خطر الإصابة بأمراض القلب والأوعية الدموية. كما يساعد تناول الفلافونويد القلب على خفض مستويات الكوليسترول والدهون الثلاثية في الدم. البصل يحارب الالتهابات. إن بصلة واحدة في اليوم تبعد عنك العدوى. تحتوي مركبات الكبريت في البصل على عدة خصائص مضادة للميكروبات. الكيروسين أيضا الموجود في البصل يضاعف قوة منع العدوى. فوائد تناول البصل قبل النوم: يساعد على تقليل الألم بعد لدغة النحل، فعندما تلدغك نحلة ضع بصلا طازجا على المنطقة المصابة لتخفيف الألم. يخفض الكوليسترول السيء، حيث أظهرت الدراسات التي أجريت في جامعة هونغ كونغ الصينية أن البصل وخاصة البصل الأحمر يمكن أن يساعد في تقليل مستويات الكوليسترول السيء. يزيد إمداداتك من الجلوتاثيون الذي يعد أهم مضادات الأكسدة، حيث تنتج أجسامنا أكثر منه بتناول الكثير من البصل والخضروات الأخرى مثل القرنبيط. يمكن لمضادات الأكسدة أن تتجنب السرطان وأمراض القلب وحتى مرض الزهايمر. توقف نزلات البرد، حيث يمثل البصل أفضل طريقة لوقف الإصابة بنزلات البرد والتهاب الحلق. يساعد البصل في الحفاظ على نسبة السكر في الدم. يزيل بقع الجلد الداكنة من خلال خلط عصير البصل بكمية متساوية من خل التفاح. يمكن أن يزيل البقع الداكنة على الجلد عندما يطبق مرتين في اليوم. يعد البصل من الخضروات الغنية بالكيرسيتين، والذي يعد ضروريا للمساعدة في تجنب أو علاج الحالات الصحية المزعجة مثل جلطات الدم والالتهاب الشعبي والحمى وداء السكري والربو. البصل يعمل على إزالة السموم، حيث يحتوي البصل على الكثير من هذه الأحماض الأمينية، لذلك فإن البصل وسيلة ممتازة لإزالة السموم. البصل قد يساعد في الوقاية من السرطان، وخاصة السرطان الذي يصيب غدة البروستاتا، حيث تشير الدراسات إلى أن تناول البصل بانتظام أو أي نوع من عائلة الخضروات مثل الكراث والثوم والبصل قد يساعد في الحد من الإصابة بسرطان البروستاتا. يساعد على الحفاظ على صحة الدماغ، حيث تشير الدراسات إلى أن استهلاك البصل يمكن أن يساعد في الحفاظ على صحة المخ. كما أن البصل يحتوي على ثاني كبريتيد القليل زيت البصل، حيث يعمل هذا الزيت بطريقة تشبه الطريقة التي يساعد بها الأنسولين في توازن مستويات السكر في الدم. ببساطة فإن البصل طعام رائع حقا. استخدمه بشكل متكرر في وجباتك، واحتفظ به في متناول اليد في جميع الأوقات. وهذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة، وإلى اللقاء.